مرحبا، أخيراً صار للملك ملكة وسادت الملكة وتسيد الملك. إنها اللارينا من الري ديل موندو، السيجار الذي تكون بال 1848 بالتزامن مع السانشو بانزا، وكان صناعة أو نتاج رجل الأعمال الألماني إميليو أمشتت قبل أن يثبت دعائم مملكته بال 1882 بقيادة أنطونيو ألونيس اللي فعلا سجل مرة حج. ومن بعدها بسط الري حكمه حتى خمسينيات القرن العشرين كواحد من أغلى السيجار في العالم وأفخره. اشتهر الري بسمار شديد وذيوت غنية وسترينكس لم تتعدى اللايت تو ميديوم، قبل أن يقلب هوى الذواقة إلى الماركات الأكثر قوة ويزيد الطلب على الفول سترينكس، ويخسر الري الملك موقعه المتقدم لصالح الأصلف والأقوى. هذا هو حكم التاريخ، هذا هو حال الدنيا. إلي شكرا على مطالعتك القيمة، أمتعتنا وصار الوقت نفوت على الموضوع. لارينا تيمنا بالملكة إليزابيث الثانية هو إصدار مناطقي من الري ديل موندو للمملكة المتحدة لسنة 2018، واللي تأخر كعادة الإصدارات الكوبية إلى ما بعد منتصف 2019، وحسنا فعل، فكان التوقيت ممتاز وكان السيجار متميز. إنه اللاجيتو رقم 1 المعروف تداولا باللانسيرو العظيم 38 ب 192 بإصدار شحيح لا يتعدى 3500 علبة ب 24 سيجار للعلبة الواحدة. لارينا هو الإصدار الثاني للري من بعد شوا دي لوبوك بال 2009 البوتي إدموندو 52 ب 110. إلي إذا أردنا أنه نحكي ونستفيض عن اللارينا قد تطول الحلقة، شو فينا نقول لنختم هالمقدمة ونباشر بشغلنا؟ اللي فينا بعد نقوله حج، إنه سيجار الطبقة المخملية، إنه سيجار أرستقراطي بنمط أرستقراطي، النمط المفضل عند كاسترو، الثورجي الكوبي والكاريزما اللي طبعت كوبا على مدى 50 عاما. للحقيقة حج لو ما محكومين بالوقت كنت استرسلت بالكلام عن هالقامة إلى طلوع الشمس، إنما ضبط الإيقاع يحتم أن أختصر، بس حابب زيد. إنه الراي المعروف عند عامة المدخنين بشوا سوبريم الشهير، الاختيار الأعلى. وهون معلومة قيمة جدا، كان له الراي سيجار راكن عرف بالجرانديس لإسبانيا بنمط فيتولا ديليكادوس، يتطابق تماما مع اللاكيتو رقم 1، إنما من دون القفلة على راسه البيكتيل. هالسيجار الرائع اللي توقف بال 2010 من دون ما نعرف الأسباب، قد يكون بسبب ضغط سوق الرنجات الغليظة. صحيح إلي، هجمة الجيجز الكبيرة هي السبب الرئيس لانقراض أنماط رفيعة رح نفتقدها آسفين. وهون كمان رح يكون للوس أوسوس ترانكيلوس محطة أو محطات نفند فيها تاريخ تحول السيجار من الأنماط الرفيعة الراقية إلى الأنماط الغليظة، أسباب، دواعي، محركات أسواق، اقتصاديات. كبير يا قاسم، كبير دكتور اقتصاديات. اللي صار واللي عم بيصير من 20 سنة لليوم هو أفول نجم أنماط اعتاد عليها ذواقة السيجار على عشرات السنين لصالح أنماط تخينة أنا بسميها أنماط الموضة وشبيحة الصالونات. عم بتحط إصبعك حج على الجرح، بعد على مطرح اللي عم يوجعني. إنما أنا بقول ولو إنه قليل بعدهم شايلين قيمة للأنماط الرفيعة، ما بصح إلا الصحيح. وبراهن من عن هالمنبر إنه الرنجات الرفيعة راجعة حج، راجعة لا محالة مهما تكابر النفيخة وبطبزات السيجار. 15 ل 20 سنة حدد لما يكون رهانك غير محدد. على كل إلي صار لازم نرسم زيح ونبلش. انت معي؟ معك حج، معك.
راشفين عليك. الانطباع الأول، بما أنه اللارينا شبيهة اللانسير وخصوصا القفل اللي على الرأس إلي، إنما في فروقات واضحة. مثلا اللون هو حمضي مائل للسمار، زيت مشبع، قميص مجعلك إنما جميل. واللي لفتني منظر أوراق التبغ المتموج على اللابوكية، عدد الورق المحشور بانتظام. انتظام من دون نظام. شو رجعنا. الخلاصة، شعور يناقض استكشاف الملمس. عندي سوفت سبوت واحد على التلتين للسيجار. عندي والله كمان حج. كريمي ولا شك مع أروما جبنية. تعرف أنفي الذي لا يخطئ حج، جبنة بورسان على جوز. عم بسأل كيف ممكن نصيب ريحة جبنة البورسان كمان. هذه يا إلي زيوت القميص مشبعة بطعم مكسرات محمصة. متهيأ لك انه جبنة ايمونتيل مدري كمونبير. بورسان حج، بورسان وعلى جوز تحديدا، وانا مصر. يا خيي قال لي هو خلص بكفي. هلا بعد شوي حتقوم تلف لي عروسة جبنة حلوم مع زيتون وخيار. على اللسان استشعار نيكوتين حلو من دون مرارة أو أي طعم بهاري، فقط ميل واضح لحلو موزون، بمعنى على القد. السحب الأول كريمي غني مع طعم واجهة فرونت تيست سويت، وبيبقى الطابع الغالب كريم شديد بأفانجو سويت وأريارجو تنبكة سلس. سموك مقبول غير غزير. ما ننسى أنه الدخون ضيق. القاش هو نموذجي كوبي. الحريق متموج، إنما متموج بانتظام، يعني بيطلع شوي بينزل شوي، إنما المعدل الأفقي هو جميل. بالثلث الأول كل شيء باللارينا هو كوبي، كوبا كاسترو والثورة وشيوعية الفلاح، كل شيء حلو. يا إلي احكي لك شيء بيفيد بخي، زيدنا نورنا فيدنا. بقول لك كلمتين حج لا غير. تفضل. السهل الممتنع، بمعنى بيجي لغوص فيه فكك الكومبلكسيتي واشرحها ما عم بقدر. بمعنى ظاهره سهل انما تحليله صعب. الفليفر الوحيدة الظاهرة طعم تنبك كنتاكي دارك فاير. تنبك كنتاكي دارك فاير، هونا بتقوم بعد ذكر عليها. معلش عم بيعقد الامور الي. في تراجع سريع السويت مع محافظة على خط رفيع سكري على الشفاف، مع طعم تنبكة لذيذ. منيح هيك إلي؟ مبسوط؟ مبسوط. وحضور ملفت لنكتين تنبكي. قد يكون تخمين إلي بمحله دارك فاير، بمعنى خلطة الكنتاكي هي بلند أو خلطة تنبكية معروف بطعم ناتي روستد ونيكوتين شديد، وهي كمان تضاف لدولاب الطعمات الخاص بلوس أوسوس. مع الثلث الثاني طبعة الكريم ما زالت حاضرة، حضور تبغي أو تنبكي مع لمحات من طعم اللوز المدخن ممزوج ببهاريات لاذعة، روزماري على كورياندر على لدعة تباسكو. اوف اللي هلا وقت الريترو هيل. هارش حش، نيكوتين قارس مع خلطة بهارية فيها صنوبر وفيها عطر زهري بعيد وفيها مكسرات مقلية مشوية. ربك عليم، بس الواضح غلبة مطلقة للبهار. لاست ثيرد، البهاريات عم تتمكن من الجزء الأخير، خروج كامل لأي طعم سكري مع ظهور طعم خشبي رطب.
كنت تحسست بالثلث الثاني طبقة بعيدة للصنوبر، غضيت الطرف عن ذكرى، عادت بينت معي ولو غير ثابتة. حج، غدد الذوق اليوم شغالة معك 10/10، عم بتصيبها شمال ويمين. شو القصة؟ صحيح إلي، صحيح. لساني وحلقي وبراعم الذوق عندي اليوم بأفضل حالاتها، نايم شبعان نوم، آكل خفيف مش متقل، شارب قهوة مي، وأهم نقطة إنه لارينا اليوم هو أول سيجار لإلي. عم حركش حج شغلتك. لأقول للمشاهد إنه قريبا إلنا محطة نشرح فيها سبل تقوية التيستينج بادز. على كل الأمتار الأخيرة من نزهة ممتعة مع الملكة بين جنائن قصر باكنغهام، صار وقت الحكم على الملكة. حاضر حج؟ حاضر. مستعد؟ مو حاضر، مستعد. معدلات عالية لسيجار ملكة 90.5، علامة عالية بيستاهلها، تركيبته معقدة وبتحتاج سنين لتتفكك. بالفعل يا إلي، نجح ملك العالم بتخطي علامة 90، نجح الري ديل موندو ونجحت اللارينا. يبقى يعرفوا جماعة الباتلز والساتلز، يعني الأخوة والأخوات، شو عدد العلب اليوم، كم علبة بدهم يشتروا. شو بك يا إلي، مبين صنجت. لهون وبس، رقبتي سدادة، بس خدمتي للملكة حج بتوقف هون. مع سعر $1040 للعلبة، سعر للأسف ملوكي خاص بطبقة اللوردات والنبلاء. أما عامة الشعب والطبقة الكادحة فلهم كلام آخر. إنه شو يعني، شو بيشربوا غليوم يعني. شيل المزع على جنب، لارينا بالفعل بالغوا بسعرها. إلي راحوا شوي بعيد مع كمية محدودة، قريبا جدا رح يختفي من الأسواق ليظهر بعد 10 سنين بأرقام خيالية. لا فرق حج، عيش اليوم، اليوم إلك وبكرة سيجار جديد. وهلأ خلص مشوار اللوس أوسوس ترانكويلس مع اللارينا من الري ديل موندو إصدار المملكة المتحدة 2018، وإلى لقاء قريب. تابعونا.